السلام عليكم خوتنا المغاربة اللي داخل ارض الوطن واللي خارج ارض الوطن. الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا فيها شوية على الفريق ديالنا وعلى هاد الهجومات اللي نايدين لهاد الفرقة هادي، كيدقدقوا فيها، سواء كيدقدقوا في المكتب ديالها، في الفريق ديالها، في الجماهير ديالها. هادشي كلشي نتيجة ديال واحد البلاغ اللي خرج اللي طالبت فيه الرجاء ومكتب الرجاء اللي كنحييه، اللي طالب فيه بتكافؤ الفرص. ما demandينا حتى شي حاجة، demandينا تكافؤ الفرص. تكافؤ الفرص خرجوا لينا واحد الفضيحة، بغاو يلصقوها لينا في التاريخ ديالنا. حكا خرجوا الكلاب اللي كيخرجوهم كلهم au même temps، دوك الكلاب ديال الفيلودروم خرجوا au même temps كلهم خرجوا. اشنو كيقولوا؟ حكا واحد الماتش فيه رشوة، رجاو شباب محمديه 15 مليون. خرج واحد السيد، هذاك السيد اللي كيشوف تيفي دابا، ما غنسميهش حقاش ما يستاهلش نسميه، بقى نقولها السيد. واحد السيد خرج ولا كيقول لنا كلامه كله تناقض، قال لك حكا 15 مليون مشاو بها الكزاز وتلاعب في اللقاء وهادي، وواحد الوقت الكزاز وصلات الفلوس للمكناس ورجعت للرباط والكزاز ما فاس والو، ما خداش الفلوس. وكيفاش تلعب في هاد اللقاء هذا؟ كيفاش تلعب فيه؟ وخارج يوميا عندي الشهود، عندي هادي، عندي هادي، انا غادي نرجع لك هادشي كلشي. داروا تكافؤ الفرص، كلشي كنشوفو كيحللوا معنا واحد القضية اللي في الخيال. هذه ديك النكتة ديال الواقع والخيال، هي هذه. داك الاستاذ اللي شرح الواقع والخيال هي هذه. الواقع هو ان كاين audio اللي متسرب ديال arbitre كيهضر مع président ديال الفرقة، كيقول لي حيدت بيلانتي ودرت وفعلت وتركت وهادي، وفيديو ديال واحد داخل مع الفار وكيقول لهم بيلانتي ديال الوداد وبركان، وبيلانتي حنا كنشوفو اللعاب خارج ال carré، وواحد l'arbitre كيقول ساقو، هذاك l'arbitre ديال الوسط كيقول ليه penalty sifflé. كيدوش على هذا الشيء هذا. هذا هو الواقع، هذا هو الملموس. وكندوي حكا ديال هادي، والجامعة والعصبه ما تحركاتش، ما قالت حتى شي حاجة. هذا الشيء خرج من المنابر، خرج من Info Sport، وخرج من عند هذاك السيد اللي حاقد على الرجاء، اللي نسى خير الرجاء والرجاويين. خارج كيقول لهم حكا انا نتحداكم، نتحداكم ونتحدى الجامعة ونتحدى العصبة ونتحدى كاع الاجهزة الكروية في البلاد. هذا الشيء ملي كتكون رشوة ديال les arbitres وكيكون بحال هاد المسائل هادي، كنمشيو للقضاء، كنعطيوش للكلاب يهضروا عليه، كنمشيو للقضاء، كنمشيو كنعلموا وكيل جلاله الملك وكتعلم الفرقة الوطنية. مارسيل في 93 l'affaire ديال فالونسيان ويم راه tapis، وخا هما داروا les complots شغلهم هذاك، راه مشى للحبس ومارسيل نزلت deuxième division. l'Italie لعبه demi-finale تاع Coupe du monde 2006 contre l'Allemagne، وجاو عندهم الصحافة وقالوا لهم راه كاين فيكم شي لعابه غيمشيو للحبس، ماشي قالوا لهم حكا غتلعبوا ال finale ولا خليهم tranquilles، وصلوا لهم المعلومة، قال لهم راه كاين شي وحدين فيكم غيمشيو للحبس على التخلوين. حنا كلشي ساكت، كلشي ساكت. وشنو مخرجينهم كيهجموا على الرجاء باش الرجاء ما تبقاش تدوي، الرجاء ما خصهاش تدوي على حقها، الرجاء عفطوا عليها، الرجاء حكا الجماهير. واحد خرج قال لك جماهير الرجاء مجرمين، خرج ما بينو وبين الكره على الخير والاحسان، فهمتيني؟ ما بينو وبين الكره غير الخير والاحسان. توش ما عرفش يديرو، خرج قال لك نعاد جمهور الرجاء مجرمين، جمهور الرجاء مجرمين اللي غناو الصحراء المغربية وسط الجزائر في ساعة الشهداء، جمهور الرجاء المجرمين اللي داروا تيفو في تونس دابا قبطت الكره ولا للفساد، جمهور الرجاء اللي خرجوا وضربتهم النفس فاش تنظم الشان في l'Algérie، وجا هذاك وند مونديلا وبدا كي message واحد سكتوه وسكتو جنوب افريقيا كاملة ب message. جمهور الرجاء مجرم، ولكن والله العظيم لن تنالوا من هذا الفريق شيئا وحق الله المعبود. انا ما غنتصدقش بنادم مرتزق ونخلي الكلام ديال سيدنا، وسيدنا كيقول لك يجب على الفرق المغربية اتخاذ الرجاء كقدوه. ما يجيش واحد بحال الخليفاني يقول لي بركان كتسير مزيان ولا الفتح، ولا سيدي ما غنتيقكش نكذب كلام سيدنا. ولا كان عندك الحق خرج اشرح ليا كيفاش، قول لي كيفاش بركان كتسير مزيان. سيدنا ملي كيخرج الكلام سيدنا مالك راه سلطان ولد سلطان، كلامو مسجل، واي كلمة كتخرج كيعرفها فين غادا، ما كيدويش n'importe comment، ما كيدويش هكاك. مني خرج قال هاد الكلمة هادي راه صافي. donc انا كنقول لجماهير الرجاء بلا ما تبقاو تضاربوا مع هاد الناس هادو، هاد الناس هادو بانوا بانهم مرتزقة وبانوا بزاف ديال الحوايج، راه ما يمكنش. واش في هذا العهد ديال هذه الجامعة هذه الجامعة كنسمعوا السكادي قال لهم راكم ما كنتش في الجامعة غنطيحوا لل deuxième division، ولا تحقيق في الموضوع. البيدي خرج تيقول لهم عميمي ما عطيتك الماتش، وتسمعات وكل شيء، تحكم عليه ب4 سنين ومع عامين، عفاو عليه، دوز الشهر عفاو عليه، بقى كيسير عفاو عليه، مع ان العفو كيعطيه سيدنا، عفاو عليه، لا تحقيق في الموضوع. السيد خرج خسر مع الوداد، قال لك 3 نقاط ما مشات في خلا، ولا حد هدف في الصحافة ولا حد تحرك في الجامعه. خرج من بعد قال لك خسرنا مع فرقه اللي ما غاداش تدي ال finale، ما غاتوصلش لل finale، ولا واحد هدر ولا تحقيق دار. السيد ديال شوف تيفي دمح carrément. السيد نهار خسر مع المحمدية والرجاء خرج قال لهم الرجاء بحثنا بالكرة وهذه، قال لهم هو لا، قال لك لمح، دار تلميحات، فين هي التلميحات الله اعلم، هو اللي كيفهمها. ولكن هنا انا كنعاتب حاجه، كنعاتب دوك الجمعيات اللي واخدين اسم الرجاء واللي مدرقين في الرجاء، que ce soit الضمير الاخضر، que ce soit العش، que ce soit هاد الجمعيات اللي كاينين. وكنعاتب هادوك المحامين اللي عندنا كمنخرطين وكناس اللي في المكتب المسير اللي ما توضعوش حد لهاد الشيء هذا. هاد السيد كيوسخ صوره ديال فريق كبير بزاف، فريق مرجعي، فريق ماتوا عليه الناس، فريق راه نعاودها ونعاود نعاودها، راه قال فيه سيدنا، قال فيه انه فريق يجب ان يتخذ كقدوه، رسالة ملكيه، ما قالهاش بفمو، ما كذبوش علينا. وكتخليو الناس من هبه ودب مرتزقة كتحارب في هذا الفريق، وانتم ما كتحركوش ساكنا. هادشي راه بزاف، ما كتضربكمش النفس على هاد الفرقة هادي، ما كتضربكمش. حنا الحرب نايضه علينا، نايضه من راديو منخرط. حنا شفنا دابا واحد الفريق اللي 4 سنين ما دارش جموع عامه. السي القجع كيفاش تشرح لينا هاد القضية هادي؟ اربعة ديال الجموع العامة ما دارتش، ومني كيكون شي فريق صغير ما كيدارش الجمع العام ديالو كيخرجوا ليه كيبداو عليه بالتهديدات وغنديروا، والوداد لا. علاش؟ كنشوف واحد المنبر هذاك Info Sport، محمد امين خاصك تطلع capot، انت راك حافظ disque ديال الراجا، انت خاصك دير capot. غنرجعوه محمد امين، محمد امين غنرجعوه، راك عرفتيني اش غنقول لك، غادي نرجع لك دابا، mais c'est pas le moment. واحد القضية خاصك تطلع capot، راك حافظ disque. كيفاش انت محمد امين جالس معاك بالقشور وقال لك الوداد خدات النقل التلفازي، وخارجين في هذاك المنبر ديالكم وكاتبين خزينة الوداد ستنتعش ب2 المليار و300 مليون، حكا مليار و800 ديال النقل التلفازي؟ كيفاش هادشي هذا؟ لاش كتمهدوا؟ لاش كتلمحوا؟ داك النهار خرجتي كتدافع عن الناصري، مع ان الناصري وسمة عار في الكره المغربيه، وهادشي اللي دار الناصري وسمة عار في الكره المغربيه، وانت خارج كتدافع عليه. كاين شي فرقه كتمول بفلوس المخدرات؟ كاين شي فرقه؟ هو قالها، هو مع العلاني قال لي الاعانات اللي كانت كتوصلني خلقات لي مشكل. وهذاك السيد اللي خارج ديال الوداد كيقول من الوداد بريئه، الوداد ما كانش متهم، الوداد ما كانش متهم، الوداد اللي كانت داعيه اشرف بالمدن. donc ما نزوروش التاريخ، التاريخ ما كان، واخا كتزوروه، واخا كتزوروه، التاريخ ما كيتزورش، حيت كاين الناس اللي عندهم تاريخ، الحمد لله كاينين الناس اللي كتأرخ وكاينين المؤرخين، تعياو ما ديروا. كتهضروا على الفساد ديال الماتش ديال شباب المحمدية والرجاء، مع ان ما كاين حتى شي دليل، ما كاين حتى شي حاجة كتهضروا عليها. وما هضرتوش مني كنشوفوا لجنة التحكيم من نهار استقل المغرب، مني بدات ال championnat du Maroc من 56 57 ل 2014 دازوا فيها 10 الرؤساء، يعني الناس دارت خدمتها، كاين اللي مات، كاين اللي خرج، كاين اللي استقل، كاين اللي، ومني جات هاد الجامعة وجا القجع وجات هاد العصبة هادي دابا من 2014 لدابا 10 سنين، ستة ديال الرؤساء اللي تبدلوا. فين كاين الخلل؟ هادي هي la question اللي خصنا نطرحوها، فين كاين الخلل؟ فين كاين؟ الناطق الرسمي ديال الوداد خرج ضرب في كل شيء télécommande، وشكون اللي كيحارب؟ واحد واقف كيحارب الرجاء هو اللي حلف لهم، قال لهم والله ما يتعاقب، وعنده الحق يحلف، عنده الحق يحلف، عطاك الله حلف مع راسك، تبورد مع راسك، حيت ما كاينش قانون وما كاينش معاملة بالمثل. السلامي فاش كان في الرجاء كيهضر مع صاحبو قال لي نغلي في 1000 وقف، mais تولي. نهار ريمونتادا تبعتوا ليه اللجنة ديال ال dopage حتى l'Afrique، وسيدكم عطاكم على البوله ديال العرجون. ما يمكنش والله الا راك تتلهم كتضحك وحق الله المعبود. فرقه كلشي ضدها. فرقه ملي كنشوفوا دابا l'affaire ديال هيفي سيدنا الله ينصرو قال لك ستظل الصحراء منظارا لنا حول العالم. اش كتعني؟ اش كيبغي يقول لنا سيدنا؟ اللي مع الصحراء راه معانا، اللي كيقول الصحراء مغربية راه معانا، اللي ضد هاد الفكرة وضد ان مغربية الصحراء راه ماشي معانا. وكيفاش السي بالقشور وهاد الناس ديال الانظمة والتعاقدات والعقود اللي حابسين هيفي رغم انه عنده حكم من la FIFA باش يلعب حابسينو، وهذاك الموريتاني اللي كيهز drapeau ديال البوليزاريو ديال الكياطن والعجاج باقي جا في الطريق عطيتوه باش يلعب، عطيتوه رخصه. شرحوا لي donc نتوما ضد السيادة السامية ديال سيدنا، donc نتوما ضد مغربية الصحراء. خرجوا شرحوا لينا، كاينين تصاور هاز drapeau ديال هذيك البلاد، donc هاد السيد هذا ما كيعترفش بمغربيه الصحراء. كيفاش درتو ليها؟ كيفاش شرحوا لينا؟ علاش حتى شي صحافي ما خرج هضر على هاد القضية هادي مع هادي الشوهه؟ ملي كيكون سيدنا ملك البلاد كيقول لك بان راه اللي معانا، وعادينا دول كاسبانيا كفرنسا، دابا كاين المشكل حتى اعترفوا دول عادينا، وانتم كتجيو كتعطيو لواحد اللي كيهز drapeau ديال كيتصور بال drapeau ديال البوليزاريو كتعطيوها. ما يمكنش هادشي، ما يمكنش. دابا جات حاربات ولينا كنمشيو les sponsors كيهرسوا لها في جنحينها كيهرسوهم لها. مشينا les sponsors حيدنا لها sponsor، جامعه حيدات sponsor. سي القجع رئيس الجامعة، ملي نقولوا الجامعة نقولوا رئيس الجامعة، جامعه القجع كي كيسميوها هما جامعه القجع، رئيس الجامعة حيد لهم sponsor، حيدو. وذاك النهار خارج بالقشور كيقول لهم لا الجامعة اللي غادا تخلص اللاعبين ولا l'assurance التامينات، على قلة les assurances. خرجتو لينا 1xBet حكاو الواد. علاش؟ حيت ما جاش شاده sponsor صحيح، بديتو كتقولوا لينا كدير حكا 1xBet كتخرج على الدراري الصغار والقاصرين و MGDS كتصيفط عباد الله العمرة. اش كدير؟ البارح كنشوف ماتش، والبارح الياناسيب 750 ديالاش هاد الياناسيب؟ قرعه ديال الحج ديالاش؟ علاش هادشي هذا؟ وهنا غادي نتوجه الناس اللي كتسير الرجا، وغنتوجه للكاتب العام السي فاكرني، بارك عليك من دوك الخرجات ودوك الراديوات ودوك المنابر اللي ضد الرجا. انت déjà باديها faux مع راديو مارس، بلا ما نهضرو في هاد الهضرة، ما تبقاش تخرج معاهم، انا نعرفكم كاينين. رسالة بلاغ تظلمي لسيدنا، وشرحوا لي هادشي اللي كاين، شرحوا لي هاد الفرقة هادي اللي قال فيها خصها تتخذ قدوة، مناش كتعاني؟ نشرحوا ليه. وجماهير الرجا عندي واحد المقترح دابا غادي نشرحو vite fait وغنعاودو نرجعو ليه بفيديوهات اخرين. حنا كما كنقولوا رجاء الشعب، ورجاء عندنا الشعب ديالها وداكشي، وعندنا 5 المليون ونص ديال les abonnés في la page. حنا بغينا عام مليون نديرو 1000 ريال في الشهر، 1000 ريال، واللي عنده بغى يعطي كثر يعطي كثر، 1000 ريال يعني مليون غادي ديرها، غادي تعطي 5 المليار في الشهر من هنا la fin de l'année، 1000 ريال. واللي عنده كثر بغى يعطي كثر، بغى يعطي 200 درهم، بغى يعطي 300 درهم، الله يسهل عليه. حنا كنبداو من الحد الادنى، والمنخرطين اللي عندنا pardon تا هما من 5000 درهم ل 2 المليون. الا كنتو كتبغيو الرجا والرؤساء القدام و les dirigeants القدام وداك الشيء اللي عندهم شي الفلوس تا هما من مليون يعطيو على حساب ما اللي قدو، يقدروا يعطيو دفعه واحدة بلا ما يبقاو يعطيو معنا من الشهر. وحنا الناس ديال الجالية نديرو ابسط حاجة 10 ديال les dollars، 10 ديال الاورو minimum. والمكتب المسير يدير لينا une carte يديرها les Marocains résidant à l'étranger les MRE، يديرها. حنا ما غندخلوش بهاد ال terrain، ويدير لينا فيها عامين 23 24 24 25 ونخلصوها ب 70 دولار وما ندخلوش بها ال terrain. حيت ملي كنمشي كاع انا للمغرب كنحصل كيكون ماتش ولا جوج، نقدر نقطع ال ticket ديالي وندير وندخل ال terrain بلا ما ندخل بها، وتقدر تكون عندي امتيازات الا بغيت نشري من راجا شوبو. حيت هما الغرض ديالهم شنو هو؟ الشهر الشهر يطيحوا لي litige وضاربين لك ال terrain ما شفناه ما فيه والو. باقي ما دارت فيه حتى حاجه، ما خرج هذاك حتى الفار باقي محطوط، البرناكه ديالهم باقي حاطينها. ضربوا لك ال terrain، حيدوا لك الجمهور، كيحاربوا فيك بالجمهور، ونادو دابا كيحيدوا لك في مستثمرين ومستشهرين، وغادي تحك شهر 6 غادي يطيحوا ليه، غادي يطيحوا ليه litiges، وغادي يقولوا لك حكا ما غاديش تقدر تخلص les litiges، ما غاديش تقدر تلعب في l'Afrique، وهادشي باش تغزمطوك، وهادشي قانوني، ما خلصتيش ما تلعبش. donc ما نعطيهمش هاد الفرصة هادي، وال digital خصو يخدم، فهمتيني؟ حيت حنا الا درنا هاد المبادرة هادي ودرنا كيفاه، ماشي عيب، دارتها دورتموند، الحمد لله، راه نفضلو السينيه كفلوس البوفا ولا فلوس l'extra، ولا نفضلوها، نديرو السينيه، واللحم اللي كيخنز كيهزوه ماليه، نديروها ما فيها حتى شي حاجة، وكلشي يتعاونوا، نديرو اليد في اليد. والجمعيات ما تبقاوش ساكتين، ما تبقاوش مخبين سميت الرجا، ما تبقاوش خرجوا دافعوا على هاد الفرقة هادي، ما يمكنش، ما يمكنش. انا شفت واحد ال post كيدور، تحية للناس اللي داروا هذاك ال post، واخا ما غادي يدير والو، ولكن au moins اضعف الايمان، اضعف الايمان هو هذا. حتى هاد الناس هادو ما يمكنش هادشي اللي كتعاني منه هاد الفرقة هادي، ما يمكنش. هاد الفرقة هادي فين؟ ودابا طنجه لعبه مع الجيش، جابوها القنيطره، ديك السيمانة ما بغاوش طنجه تلعب في قنيطره، هاد السيمانة قال لهم لعبوه لعبوه، ما يمكنش. وعدوا جيبوا الجمهور ديالكم. وطنجه هذاك العام خرجوهم، داروا بلاغ على الرجا، وداك النهار واحد السماتشا خرجها من الشبكة، ومع بيت الماتش الكزاز ما هضروش، ما كاين باس. ياك حنا مع بركان ما كاين، ما مشات في خلا، ما مشات تروبا، ما مشات في خلا. ما نقلقوش الناس اللي فوق منا، ما نقلقوهمش، ما ندومونديوش حقنا. الساكت عن الحق شيطان الاخراس، ما يمكنش، ما يمكنش. واخر حاجة غادي نقولها، راه تعياو ما تدفعوا. راه دابا الفرقة اللي كتمشي les arbitres في 10 سنين دات championnat، راه عييتو ما تدفعوا، كتنفخوا في الجمر والجمر طافي، وباقيين فايتين كلشي. ثلاثة عصبات حلالا طيبة، ما فيهم لا قاسامه لا هذاك التونسي اللي كيدير قصيصه، لا احمد، لا ما فيهمش هادشي هذا. جبناهم من تونس، ملي كانت العصبة عصبه ما كتلعبش فيها كيمبا وسيمبا وخيمبا وغالاكسي وايفون، ما كيلعبوش هادشي. كتسمع الفرق الصحاح، كتسمعهم كتشدك الخلعة في بلادك، مدخلهم وكتقول شوف شوف واش نربحهم. وهادشي وباقي كيخلاها بالون 100 عام. وشتي كاع finale ديال كاس العالم، خرج العائلة الملكية، خرج سيدنا مولاي رشيدو ومولاي الحسن، جاو تفرجوا. وواحد الصحفي راه كان داك النهار كيدقدق، مشى فابور في طيارة، خرج كيقول لنا القجع عطا. اش غيعطي القجع؟ القجع منين غيعطي؟ منين غيعطي القجع؟ القجع دار لكم l'académie، l'académie لا تعطاها سيدنا، مساهم فيها مجلس مدينة الدار البيضاء ب5 المليار، ساهمت فيها الشبيبة والرياضة، هو عيد délégué ديال الشبيبة والرياضة. ومن هنا عندي واحد ال message بغيت نفوتو les dirigeants د الرجا، ما بقاش تقلب على ال terrain، هما يجيبوا لك ال terrain، حيت هما اللي يسدوا التيرانات. هو باغي يدير Coupe d'Afrique في 2025، مزيانه مزيانه للبلاد، ولكن ما كان داك العام خصو يتسد ال terrain. وذلك هادشي باش تفكر الفرق، باش العام الجاي لعبتي العصبة تقدر تقلب على ال terrain. وانا ما بقاش نماس رئيس الجامعة، انا نماس الوزير الشبيبة والرياضة، حيت هو خدام عند الشبيبة والرياضة. نماس الشكيب بن موسى هو اللي غنماسلو، نقز هذاك صافي c'est bon، حيت عيينا، حيت عرفنا الغلط منين جاي والظلم منين جاي. ما يمكنش السكوت على هادشي هذا. واش هذيك عيب دوك جوج باقيات اللي صيفط لكم سيدنا العام اللي فات، كاس محمد السادس وكاس الكاف، راه كافيين هادوك، راه كافيين هادوك. ولكن طحنا في زمان كلشي مشري، كلشي مرتزق، شي كيداويو ليه مو، شي كتشريها بجوج بيرات، شي كتشري بساندويش في سناك ولا بعشا، هادشي مع من طايحين. ولكن ربي كبير، ما يمهل ولا يهمل، ديما وربي غيبين العلامة، وديما ديما رجا، وديما ديما رجا، وعاش الملك.